يعطيكم العافية. بدنا نكفي بالفيزيكس بالاكسرسايز اوف تشابتر 2 ريجسترز. وصلنا هلا للاكسترا اكسرسايز 7 اللي هو عبارة عن اكسرسايز 12 هون. هذا هو الاكسترا اكسرسايز 7. عم بيقول لي the following circuit shows 3 resistors R1 equal 6 ohm and R1 equal 6 ohm, R2 equal 6 ohm and another resistor of resistance R2 equal 6 ohm and R3 resistor R3 have resistance 3 ohm. Group it across a diagonal of constant voltage UPN equal 6 volt. كلهم هذا الريزستور موصولين على فولتج، يعني على درايسل. هاي الدرايسل عندها فولتج 6 فولت. an ammeter is connected to the branch of R1 وعندنا اميتر هون موصول على البرانش تاع R1. وبالبارت 1 شو عم بيطلب مني؟ calculate the resistance RAB equivalent to the resistance across A and B. يعني بدنا نجيب equivalent resistance الموجود عندي اياه هون اللي رح نسميه RAB. هاي اول بارت. مثل ما شفنا بالفيجر بالدياجرام اوف سيركويت، عندنا ال R1 وال R2 are in parallel. بدنا نجيب ال RAB بنقول له اول شيء R1 and R2 in parallel. So R equivalent اللي هي 1 over RAB، ما نستخدم هاي الرول لأنه in parallel equal 1 over R1 plus 1 over R2. Therefore 1 over RAB نعوض كل شي بقيمته. عنا ال R1 هي 6 ohm plus ال R2 1 over R2 اللي هي كمان 6 ohm. That's meaning 1 over RAB equal 1 over 6 plus 1 over 6 equal to 2 over 6. Therefore بنعمل هلا inverse fraction اللي عندي اياهم، بيطلع عندي RAB equal 6 over 2. That meaning give RAB equal 3 ohm. مثل ما اتفقنا نحن من بعد ما نجيب equivalent resistance بنجي بنرسم الدياجرام الجديد للسيركوي اللي بيصير عنا اياها. هلا بدل ال R1 وال R2 بدنا نحط 1 ريزستور اسمه RAB عنده resistance 3 ohm بين ال A وال B. وهون عندنا ال R3 بعده موجود موصول على بهذا الشكل على الدرايسل. هذا البارت 1. هلا السيركوي صار عندنا اياه هيك. خلينا نشوف بالبارت 2 شو عم يطلب مننا. عم بيقول لي بالبارت 2 calculate R the equivalent resistance of the circuit. ال R اللي هو ال equivalent resistance of the circuit، يعني احنا بدنا نكفي من مطرح ما وصلنا. مثل ما شايفين ال RAB وال R3 in series، بنقول له RAB and R3 in series. So R اللي هي ال equivalent resistance equivalent resistor للسيركوي equal RAB plus R3. هاي بنستخدمها لأنه in series. Therefore R equal عنا ال RAB هي 3 plus ال R3 هي 3 كمان ohm. Therefore R equal 6 ohm. يعني نحن بنقدر نشيل كل الريزستور اللي عنا اياه ونحط محلهم ريزستور R عنده ريزيستنس 6 ohm. هلا السيركوي صار عنا اياه بهيدا الشكل. صار في عنا هون ريزستور واحد اسمه R موصول على الدرايسل. هيدا البارت 2. خلينا نشوف هلا بالبارت 3 شو عم بيطلب مننا. عم بيقول لي بالبارت 3 calculate the intensity of current traversing the circuit. طيب هون هلا الجيف اللي معنا اياهم، نحن معنا ال equivalent resistance هي 6 ohm وعندنا الفولتج اللي هون هو
6 فولت. الكرنت اللي بده يظهر من الدرايسل هو ذاته الكرنت اللي راح يفوت على ريزيستور. عشان هيك نحن هون راح نستخدم Ohm's law. بنقول له using Ohm's law عنا U equal R times I. نحن لما نجيبه هون ال I نعمل التريانجل تاع الرول. هون عنا U R I بنخبي ال I لما نجيبها I equal U over R. Therefore I equal U over R. Therefore I equal to 3 or 6. الفولتج هو 6 over ال R اللي هي 6. Therefore I equal 1 ampere. جبنا ال current traversing the circuit. كل هاي السيركوي. بدنا نشوف بالبارت 4 شو عم بيطلب مني. عم بيقول لي بالبارت 4 calculate the voltage UAB across the branch AB. مع نحسب الفولتج UAB عند البرانش AB. اوكي، عند البرانش AB يعني عند كل هاي البرانش AB هي was in series with the tristle and the resistor R3. يعني رح نستخدم law of addition of voltage لأنهم in series. نقول له the branch in AB in series with R3. So اليو اللي هي اليو الفولتج across the tristle equal U3 اللي هي الفولتج across the resistor R3 plus UAB الفولتج across the branch AB. نحن بدنا نجيب اليو اي بي. اليو 3 ما معنا اياها. كيف بجيب الفولتج اكروس يو 3؟ اليو 3 مثل ما شايفين الار 3 ان سيريس ويز درايسل. يعني هون اذا بدنا نشوف الكرنت اللي عم بيظهر من الار 3 هو من الدرايسل هو ذاته الكرنت اللي عم بيفوت على الار 3 على الريزستور ار 3. نقول له U3 أو R3 in series with drisel. So I3 equal I لأنه law of uniqueness of current. طيب ومعنا resistance R3 قديش بيساوي؟ حنحسب using الفولتج across R3 ohms law. عنا U3 equal R3 times I3. Therefore U3 equal R3 اللي هي عنا إياها 3 ohm times ال I3. قلنا ال I3 equal I equal 1 ampere times 1. Therefore U3 equal 3 volt. حسبنا ال U3. هلا بروح بشتغل على القاعدة اللي عنا إياها. Therefore بنرتب هاي U equal U3 يعني U اللي هي 6 volt equal U3 اللي هي 3 volt plus UAB. صار في عنا equation with unknown UAB. Therefore UAB equal 6 minus 3. Therefore UAB equal 3 volt. حسبنا الفولتج عند البرانش UAB. هلا هاي الطريقة. عنا طريقة تانية. نيجي لهون عند ال RAB ال equivalent resistance. معنا الكارنت قد ايه.
كمان نفس الشيء بنشتغل انه بنجيب الفولتج عند ال RAB اللي هي اشتغلنا. بارت 5 عم بيقول لي deduce the current I1 traversing the ammeter. current I1 traversing the ammeter يعني هو الكرنت اللي بده يروح عند الريزيستنس R1. يعني هون نحن صار معنا الفولتج across I1 R1 اللي هو اليو اي بي اللي هو 3 فولت، ومعنا الريزيستنس للار 1 اللي هي 6 ام. صرنا بنقدر using ohm's law نجيب الكارنت traversing the ammeter يعني traversing R1. بالبارت 5 حنقول له using ohm's law عنا U1 equal I1 times R1. كمان هنستخدم هذا المثلث، نحن بدنا نجيب ال I يعني U over R. therefore I1 equal U1 over R1. therefore I1 equal عندنا ال U1 هي ذات ال UAB يعني 3 فولت equal 3 فولت over 6 ohm. therefore I1 equal 0.5 أمبير. بهذا الشكل نكون نحن حلينا الإكسترا exercise 7.